قبر لف داعش ولف امه وابوه. انا حسبالي قبل داعش مرة، طلعت تسعة كبيرة مرت اخوه. قبر لف داعش ولف امه وابوه. انا حسبالي قبل داعش مرة، طلعت التسعة الكبيرة مرت اخوه، والثلاثة يصير بنت عمه. ترى تدري بالعشرين ابن خالة كبير وياي اجمع داعش انت وفسره، يطلع الناتج 43، يعني حجمه بشكل حجم القندرة. قبر لف داعش ولف امه وابوه. انا حسبالي قبل داعش مرة، طلعت التسعة الكبيرة مرت اخوه، والثلاثة تصير بنت عمه. ترى تدري بالعشرين ابن خالة كبير ويا يجمع داعش انت وفسره، يطلع الناتج 43، يعني حجمه بكبر حجم القندرة. ولد داعش، ولد داعش تدري ما عندهم عمام، يعني هتلية فلا عندهم اصل. شو معسكرهم طلع بس شادرين، ادري ودي القابش عندنا فصل. صار ولد داعش تدري ما عندهم عمام، يعني هتلية فلا عندهم اصل. شو معسكرهم طلع بس شادرين، ادري ودي القابش عندنا فصل. انت شفت وجوههم ما بيها لون، انت شفت وجوههم ما بيها لون، كأنها طاسة سلفة بالستة الصبح. تدري ما يصبحون من عهد الرسول، هم ويا الماي ما عندهم صلح، اللحية ظل مدهونة بقريز وتراب، ما يفيد وياها طبعا كل سبح. انا اقول لك الا غاز واسيتون وفرشه مال السيم وترشهم ملح. تدري ما يسبحون من عهد الرسول، هم ويا الماي ما عندهم صلح، اللحية ظل مدهونة بقريز وتراب، ما يفيد وياها طبعا كل سبح. انا اقول لك الا غاز واسيتون وفرشه مال السيم وترشهم ملح. هسه نعرف سرسرية ومجرمين، وندري بيكم لا شرف لا غيرة، عاد سبحوا. هسه نعرف سرسرية ومجرمين، وندري بيكم لا شرف لا غيرة، عاد سبحوا. ليش هيك مكبلين؟ ريحة بيكم ريحة الخنزيرة. وين كنتوا قبل كل هاي السنين؟ أدري مسجونين في زاويرة. شفت واحد من ربحهم صوت ما عده شكل صوت الرقوق، شفت واحد من ربحهم صوت ما عده بشكل صوت الرقوق، ظل بس هيك يتلفت، يمكن مريقينه حلبة وحندقوق. وجا واحد هيك من عندهم سليك، اجا واحد هيك من عندهم سليك، جسمه وين رجليه حسبالك سلج. يا اخي وجهه تقول كنا الكوربان مثلث ومضغوط حسبالك سرج، بيده رشاشه ويصيح على الحمير، يابا هذا منين؟ قالوا لي الامير. وجا واحد هيك من عندهم سليك، جسمه ويا رجليه حسبالك سلج. يا اخي وجهه تقول كأنه الكوربان، فلت ومضغوط حسبالك سرج، وبيده رشاشه ويصيح على الجميع، وبيده رشاشه ويصيح على الحمير. يا هذا منين؟ قالوا للامير. شلون امير؟ نوب يتعقل عليهم. يلا جيبوا لي زلاطه، يلا جيبوا لي شبنث. وهيك يمشي بالمعسكر كنا ب7:20. وشفت واحد راسه كمكه والشوارب واقفه بشكل الشرك، وجهه ما بي كل معاني، بالضبط عين المعاني الكرك. وحقهم مضلعين ما عندهم اكل، حقهم مضلعين ما عندهم اكل، معلمين على الطلايب والكتل. بالغدا يطبخون حي ام الجرس، هاي من تستوي الصوفر حتى يسمح الحرس. بالعشاء يطبخون افعى وشرط لازم تازه، وتدري من حق المجاهد ربع حيه ينزلوا له عوازه. تدري داعش خبلونا والله ثبرونا ثبر. صعد واحد من ربحهم عينا بشكل الشمر، صعد يهدى على المنصة وقام يقرأ لي شعر. ويا شعر زمجري المدافع زمجري، زمجري المدافع زمجري، وامشي في سرعة لا تبنجري. احنا تنظيم اسمنا القاعدة، احنا تنظيم اسمنا القاعدة، نموت على التشريف في وقت الغداء، نقطع الراس ونقيم الحدود، نقطع الراس ونقيم الحدود، هزنا خيط على الدفتري، زمجري المدافع زمجري. داعش التمينا من كل الجهات، وين ماكو هتلي ويسرسري، موت عالموطة ام الفستقات، موت عالموطة ام الفستقات، احنا ما نجاوز الازبري، زمجري المدافع زمجري، زمجري المدافع. والطارة ولنها اجت والمي عليهم وكرت، وطيارنا لوتي بعد نزل الجامة من السماء وصيا عليهم من بعد، هيا ولد وين الزمجر يا ولد؟ شو صمته شو ما حد يرد، هيا ولد شو صمته شو ما حد يرد، شاوركم يا القاعدة جبنا لكم احسن غدا، طيب يلوق لهالحلق صاروخ حشيناك بيستق ابو جدكم سبت. طيارنا قالوا فعل طشرهم بشكل الزبل، من الخوف فلتوه الربع، صار الكمر يم الحجيج، شي تنقز بشكل الصخر، وشي تطلعوا بس تك رجل، وشي خايفة وراحت زحف، وشي تقزل وراحت قزل، وانهزموا بشكل الشصر لما تجي تطقها بنعل، وانهزموا بشكل الشصر لما تجي تطقها بنعل. وشردة يا ولد، شردة يا ولد، شردة يا ولد، شردة يا ولد، جدكم سوات وين البوخات، جدكم سوات وين البوخات، شردة يا ولد، جدكم سباع تاكل القاع، تاكل القاع، ولد القردة ولد القردة شردة يا ولد، جوكم الحرس، جوكم الحرس، شردوا بالفرس، شردوا بالفرس، اللي لزمه ترى يحطه بالسرى، يصمت جده، يصمت جده. شردة يا ولد، ما بيكم زلم، ما بيكم زلم، ترمى وتنهزم. من شاف الهمر، من شاف الهمر، داعش كم طفر، داعش كم طفر، بعد حوران صاروا جرذان، طقهم من بعد صاروا مردة، صاروا مردة. قطعوا الصوت جاكم الموت، حضر للدفن إذا ماكو جفن، حضر بردة، حضر بردة. ولد الكرار، ولد الكرار، طبوا النار، نار المعركة، طبيها علي، طبيها علي، طبيها علي، طبيها علي، طبيها علي، لازم تنجلي، لازم تنجلي، تصبح باردة، تصبح باردة. شكرا.